وإلى الشأن اللبناني والتطورات هناك. بداية، تمسك رئيس الوزراء سعد الحريري بموقفه الرافض لتقديم حكومته استقالتها دون اتفاق مسبق على الحكومة المصغرة التي يمكن أن تدير أمور الدولة، فيما حذر الأمين العام لحزب الله السيد حسن نصر الله من حدوث فراغ في السلطة قد يدفع لبنان إلى أتون حرب أهلية، مشيرا إلى أن دولا معادية منها الولايات المتحدة وإسرائيل قد تسعى لاستغلال موجة غير مسبوقة من المظاهرات لإشعال الصراع. هذا واعتبر مراقبون موقف نصر الله بأنه يختزل رؤيته لكل التحركات التي لا تلائم أجندة الحزب ونفوذه وارتباطاته الخارجية، مضيفين أنه رغم سعيه لإظهار تفهمه لمطالب عشرات الآلاف من المحتجين إلا أن أمين حزب الله رفض وبشكل صريح كل مطالبهم. وحول تصريحات نصر الله، وفتنا مديرة مكتب صوت العرب في بيروت جوال مارون باللقاء التالي مع المحلل السياسي الدكتور ماهر صلوم. تلقفت أنا شخصيا بإيجابية جدا الكلام الذي صدر عن سماحة السيد، لأنه هو كشف بعض العيوب الموجودة في الشارع، وهذا ليس بعيب علينا كحراك أو مجتمع مدني. الموضوع هو لا قيادة اليوم لحد اليوم في هيئة التنسيق، ما في قائد. نحن مجموعة قيادات وتحركات، أنا بمثل فوق ال 40 جمعية بلبنان، من أقصى بعلبك الهرمل إلى بيروت وبعض الجنوبيين وفي الضاحية الجنوبية. الإطار العام بلبنان، نحن بحاجة إلى وحدة اللبنانيين اليوم جوال، بحاجة أن نضع أجندة سياسية مدنية بأن تصنع الوحدة بين اللبنانيين. كيف؟ الحوار هو المطلوب. أنا كسفير للسلام والمحبة ضمن منظمة دولية أضف إلى المجتمع المدني، نريد فتح باب الحوار بين المجتمع المدني المتمثل بالحراك اليوم، لأنه الحراك جزء من المجتمع المدني وليس المجتمع المدني يعني والسلطة. طيب، ما الرئيس عم دعا لحوار، ليه ما عم تتفقوا على لجنة معينة لحتى تطلع تتحاور مع الرئيس؟ لا، مش ما عم نتفق، اتفقنا، اتصلوا بنا، أنا اتصلوا بي شخصيا وعلى التليفون مع معالي الوزير جبران باسيل، اتفقنا انه نحدد موعد مع القصر الجمهوري كمجموعات مدنيه قريبا جدا خلال ايام، ونتمنى ان تغطوها. نحن لدينا اولويات جوال. ما هي الاولويه؟ هي الحكومه جديده مدنيه او تكنوقراط نتفق عليها بالحوار وبالمحبه وبالسلام مع السلطات السياسيه. اذا ما اتفقنا، إذا لم نتفق، هم يريدون تطعيم الحكومة الحالية برئاسة الرئيس حريري، أي إعطاء المجتمع المدني من 7 ل 10 وزراء بالحكومة الحالية. عم بتطالبوا بتقليص الوزراء. هلأ صار المجتمع المدني دكتور بده وزراء، عم يعرضوا حلول، لأنه نحن نريد أن نشارك في القرار. ليه؟ بين 7 و10 وزراء. كنا عم نطلب بحكومة تكنوقراط ما بتتعدى ل 13 وزير. هلأ صار الحراك المدني بده 10 وزراء. أنا ما قصدي يكون عندنا 10 وزراء ضمن 30، بس بحال شددوا أنه بدهم يبقوا على 30 وزير بالحكومة الحالية. نحن نطالب بالثلث بالقليلة، نحن نطالب. هم يريدون أعطانا مثلا 6 أو 7 وزراء يمثلون هذا الحراك والشارع اليوم. إذا ما تم إعطائكم، نحن نريد فعلا، ليس اعطانا يعني بمن منهم، نحن نريد حقنا. الاولاد البيوت والعائلات من كل الطوائف اللبنانيه هم يمثلون الشارع اليوم، ويريدون تغيير المسار والاصلاح والتغيير فعلا على الارض. بقصد على مستوى الحكومات والادارات الرسميه. نريد حكومه تكنوقراط. هلا انتم بفهم انكم رح تستمروا بهيدي التظاهرات بجميع المناطق اللبنانيه حتى اسقاط الحكومه، وتكونوا حضرتكم موجودين بحكومه تكنو. تماما. ونحن نريد ايجاد قانون انتخابي عصري وجديد يمثل فعلا هذا الشعب اللبناني وكل الطوائف اللبنانيه، لانه نحن للاسف نظامنا بعده طائفي. أنا أهم أولوية عندي كان قبل ما نحكي بإسقاط الحكومة هي إلغاء الطائفية السياسية، لأنه لبنان مدني نريده حسب تجمعاتنا الموجودة في الداخل. نريد أن نطلع أو نخرج من جو الطائفي المسجون أو المحقون في الداخل اللبناني. وتجدر الإشارة أيضا أنه في هذا النهار تم بعض أعمال الشغب في مدينة طرابلس وتحديدا في البداوي، حيث أطلق أحد المندسين النار على الجيش اللبناني، وبالتالي الجيش رد إطلاق النار وسقط 9 جرحى من صفوف المتظاهرين. أما اليوم كنا معكم في اليوم العاشر لهذه التظاهرات بتغطية حصرية لصوت العرب ومقابلات خاصة لنا من ساحة رياض الصلح ومن كافة المناطق اللبنانية. جوال مارون، صوت العرب، بيروت.